मिस्र से तशरीफ़ लाए हुए हमारे मेहमान फ़ज़ीलत शेख अहमद फ़रहाती हफ़िज़हुल्लाह ताला को दावत तिलावत देते हैं। अदअू तिलावतिल कुरान फ़ज़ीलत शेख अहमद फ़रहाती हफ़िज़हुल्लाह ताला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. ما شاء الله ما شاء الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ما شاء الله ما شاء الله. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد ما شاء الله. ما شاء عينا يشرب بها عباد حياك الله. حياك الله. يفجرونها تفجيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد ما شاء الله. يا رب. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
إنما نطعمكم لوجه إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم يا رب. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا متكئين فيها متكئين فيها متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا فوقيهم الله شر ذلك اليوم ولقيهم نضرة وسرورا وجزيهم بما صبروا وجزيهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا مشكلة كثير ها مشكلة كثير حبيبي شكرا حبيبي حياك الله رحمة الله ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
ولسوف يعطيك ربك فترضى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله